Mac Plus. مساء الخير عليكم مشاهدينا ومستمعينا، انتم اللي تسمعوا فينا وتشاهدوا فينا على قناه راديو كيباك بلس. حصه جديده تاع ماك بلس تجيكم كما عودناكم كل نهار سبت في حدود هذا التوقيت. دونك احنا قلنا بلي هذا التوقيت خلاص درتوا لي كورس تاعكم، روحتوا للدار، تعشيتوا توسا، دونك كنتم قاعدين معنا ان شاء الله تفرجوا فينا سا جوستومون سكون اسبير. وراكم تحكموا فينا على دو بلاتفورم بور لو مومون اللي هما فيسبوك واليوتيوب. دونك اللي راهم كونيكتي في الفيسبوك تقدر تخرج له اللايف نتاعنا، واللي عنده يوتيوب ولا يحب يوتيوب سورتو في السمارت تي في، احنا عملنا بلي لابليكاسيون اللي انكوربوري دوفيس. دونك دخلوا ديريكتومون حطوا يوتيوب سلاش راديو كيباك بلس، عندكم ليميسيون اون لايف كي شغل سي دو فري تلفزيون تاع الصح. دونك اليوم بلا ما نطولش عليكم بزاف، راح نكونوا يعني خفاف الظل، راح نبداو جوستومون هذا الماك. كنا قبل نخليو جمال سلامي في لا ديرنيير روبريك، لكن اليوم فضلنا نسبقوا لانه من بعد عندنا سوربريز ان شاء الله، سوربريز تري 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 انتريسونت اوسي. دونك عندنا اون اوتر كرونيك كي فيان سومباركي جوستومون في الماغازين، نسموه ماك بلس، سي لو ماغازين بلس. دونك ا شاك فوا اون ايساي دابورتي لو بلس. اليوم كاين بوكو دو بلس، كاين بوكو دو بلس، كاين بوكو دو شيفر. اون فا بارلي شيفر، وجوستومون المتخصص تاعنا جمال دونك هو اللي راح جاب لنا لي شيفر officiel, parce que quand on parle de chiffres il y a beaucoup de fake news, لكن ماشي خدمة جمال. خدمة جمال c'est l'officiel, c'est le gouvernement, c'est le fédéral, c'est le provincial, et c'est même au niveau local. Il va chercher l'information وكما يقولوا حنايا من عند لي انستيتيوشن مير. دونك اليوم راح نحكيو شويه على ليميغراسيون، لكن فو دان اوتر اونكل. مش نحكيو على ليميغراسيون كيفاش يجيو كيفاش يتاقلموا كيفاش هذيك، نو سي با نوتر سوجي. حنا لو سوجي تاعنا اللي نيميريك، نخليه التفصيل بزاف يحكي لنا عليه جمال. نقول لك مساء الخير جمال. مساء الخير عليكم، مساء الخير الزين، ومرحبا بكم معنا. كما قلت اليوم كاين بوكو دو بلوس، والبروميي بلوس راكم شفتوه فات في لي جورنو. Plus de 20% des Canadiens sont nés à l'étranger. Employé le mot plus, yani. Plus. Exactement, c'est 21,9% des Canadiens, de la population canadienne, sont nés à l'étranger. Yani, c'est des immigrants. Yani, ou d'origine immigrante, ou la Ok, donc plus de 20, شحال قلت 21,9. علاش جوستومون ما بريمير كيستيون ليك جمال، وهذه جوستومون اترافير سا بتاتر الناس تنتريسي من هاد لا كيستيون. بوركوا سيت بريسيزيون في الوقت هذايا؟ الوقت هذا علاش pourquoi les gens راحوا هذاك؟ باسكو سي ان on n'a jamais atteint هذا السومي. Le sommet historique c'est en 1921 هكذاك، c'était 22%. Ils vont le fracasser sûrement si ça continue comme ça. Donc à chaque fois depuis 100 ans on va fracasser un sommet historique qui fait depuis 100 ans. يعني jamais la population canadienne ما وصلت لهذا. وثاني selon les projections on va le dépasser et on va aller loin. يعني le pourcentage تاع les immigrants في la population canadienne راح يطلع دونك هذا هو. مي هذه كما يقولوا حنا سان شونجمون ماجور على حسب قولك. يعني دابري واش نعرف انا في اترافير لي طون يعني لي ناسيون بوكو بلوس تلقى بتيت بورسيون تاع لي زيميغرون اللي عايشين معاهم واللي تاقلموا معاهم ومن بعد ولاو دوزيام تروازيام فوار كاتريام جينيراسيون. لكن انت الهضره تاعك راهي
اوريجينال تقول باللي دون ان فيتور بالك با لوانتان راح تولي لا بلو غروند بوبولاسيون اللي عايشه في الكندا ماهمش دي كنديان دو سوش. C'est ça. Ou des fois, ça fait peur, mais des fois, ils n'ont pas le choix. C'est la réalité. Ils donnent des chiffres. Voilà, la population canadienne, elle est en train d'être diversifiée. Donc, elle a dit que la diversité, parce que c'est, on va. L'interculturalisme. L'interculturalisme et tout ça, parce que c'est la réalité et on s'en va par ça. Le quand tu as en arrière, j'entends en 1666, le premier recensement. Le premier recensement en 1666. كانوا 3000 et quelques 3100 je pense 3173 كانوا en 1666. مي هذه تانا نقدروا نعتبروها ولا نأرخوها كأول شانجمون لأنه كانوا لي زاميرنديان هنايا دخلت لا بوبولاسيون أوروبيان يعني لا بوبولاسيون أوروبيان يعني بير ذاك الوقت اللي جاو لي فرونسي أغلبية كانوا 3173. ومن بعد ولاو ليميغراسيون هما يجوا لا فيكونديتي كلش تو الي بيان حتى لي زاني سما ابري لا دوزيام غير مونديال وكلش وبدات الحاله ستابيليزي بدات لا فيكونديتي تهبط دركا لو طو دو فيكونديتي بار فام او كندا راهو في الروج 1.6. ولا تعقلوا لا كرونيك اللي درناها على هاد الصوالح هادو سي كو لا فيكونديتي لا ناتاليتي راهي تهبط ولا مورتاليتي راهي تزيد. ودونك يا ان ديفيسيت مالغري يعني سيستم دو سونتي مالغري لي بروبليم اللي فيه مي يبقى سيستم دو سونتي كمان يعني ستابل يعني ستابل. مي انت عندك لا سونتي واش راهي تزيد في حياتهم الكبار هذوك مي يموتوا مي لو روبلاسمون ما كانش. دونك راهم يزيدوا كل عام. احنا اون بارل دان بوين دو ايكونوميك الكندا لي ناتاليتي 80000 مي عندك لي مورتاليتي بريسك 55000 دونك عندك ان ديفيسيت تاع 35000 هذاك دونك انت تاع هذاك 50000 ترومبلاسيه باش ترومبلاسي هذوك اللي ماتوا لك دونك اللي بقاو حيين تماك. وهادو واش هما سي لا سوليسيون سي كوا يا اما اوغمونتي لي ناتاليتي دونك هذه ستي اوبسيون ايكارتي بس قال لك لا حنا من لو موا ان يعني ما تقدرش تمبوزي على اون فامي تقول له لا كولتور تاع دروكا سي دي لي كوبل لازم الزوج يخدموا لازم يجروا باش تخلص الدار امبوسيبل باش يعاودوا تولوا تاع بكري دير 6 دراري 7 دراري ولكن ولات امبوسيبل. دونك لا سوليسيون سيتي كوا سي ليميغراسيون ديماراوها بشويه و ابارتير دي زاني 80 لو كندا ا ديسيدي d'augmenter la cadence. يعني il devient carrément un pays d'immigration. C'est ça. من بعد ولات تقريبا تطلع حتى وصلنا لحد الان دركا ولات هذو هما لي ريزولتا تاع لا بوليتيك دي زاني 80. كل عام يطلعوا 50 30 40 الف. لو كندا شاك اني 250000. هذو لي سيريان اللي قال لك جو في فير اونطري انا حتى 20000 ريفوجي وكلش. اي بصح سي دي اوبجيكتيف دخلها في لا بوليتيك مي مالغري سا يعني ما كاش لو نومبر نيتي با فريمون امبورطون باسكو واش اولوا لنا يعني في كيما نقولوا حنا في لا بريس ولا في لي نيوز يعني سي 25000 ابري اكسبتي في طول كندا سي ريان دي تو يعني سي دي بينوت كيما يقولوا حنايا. مي التهويل تاعها كان اكثر منها يعني تخويف وكانه خلاص يعني لا بوبولاسيون كنديان ولات بوبولاسيون سيريان يعني سي سا. مي هما سي لور بوليتيك هذيك مي كاين دوطر لوبوزيسيون منا يجو سور سا باسكو سي دي فوا c'est des sujets sensibles وتقدر tu peux gagner des élections d'accord على هذا. شوف خويا جمال ليميسيون تاعنا لي با كاركتير بوليتيك لوان لا عندنا دوتر بروفيسيونيل يعني دون لا ماتيير. حب برك حاجه برك جوستومون علاش جوستومون التهويل مادام عندنا بلي ستاتيستيك بلي شيفر اوفيسيال تاع الغوفرنمون نقص فادح كبير في اليد العامله. كاين بزاف ناس كبار رايها تموت ما كانش ناتاليتي يعني درك وانت تعرف وانا نعرف والناس كل تعرف باللي اون ناسيون سون بوبولاسيون هي ناسيون رايحه للزوال يعني راح تروح كاريمون. علاش دونك سارتان كيما يقول فرانش بوليتيك راهي تهول اللي اون تران دو نوارسير جوستومون ليماج وباللي فريمون الكندا نوز ابارتيان بلو خلاص ليميغراسيون زادمت علينا سي بون اوني بلو دون نوتر تير ناتال. سي كوا هذا التهويل هذايا هي واش رابحين منه يعني صديق هما كاسكي كان بس شوف كان عندك دي كوتي ستاتيستيك تجيب ان ستاتيستيك تقول له سبيسياليست في لا ديموغرافي يحسب. دار نعطيك كالكو شيفر جوست بور بار اكزومبل ستاتيستيك كان سبيسياليست اون ديموغرافي اللي هو جاك روبان هذا قال لهم بور مانتينير لا بوبولاسيون يعني à son niveau actuel عطاهم دي بروجيكسيون il faut remplacer هذوك لي 35000 دو نيسونس اللي راهم خاصيننا. دونك اون بو با لي رومبلاسي باللي نيسونس دونك سي ليميغراسيون.
دونك هو واش قال لهم افان دو كومبلي لو فيد باش ترومبلاسي 35000 لازم تدخل 70000 ايميغرون. هذه اكtuellement هو قال لهم 70000. لو كيباك هذه او كيباك، لو كيباك مانتنون راهم دايرين 50000 و اوني لوان 20000. واش قال لهم تانيك اي لو ديفيسيت هذا تاع ناتاليتي وتاع لو ديبار ميغراتوار تاني كاين اللي يروحوا يروحوا يديبلاس تجيبهم للكيباك يروحوا لونتاريو. دونك على هذيك لا لوي لا دوموندي 70000 و par la suite 97000 pour la décennie de 2020 ومن بعد pour la décennie 2030 121000 دخلهم تجيبهم ومن بعد في 2050 il faut faire rentrer au Québec 130000 pour maintenir la population تاعنا اللي هذا يعني تعيش جوست كيما يقولوا. ودرك انت كي تشوف سي كوا لو دونجي حنا دي فوا نشوفوا يقول لك درك تو فا بيان او كيباك بصح طونتو برك انت يافي اون ايميسيون سمعتوا بالك في لا راديو يا ان بروبليم دو مان دوفر في لو كيباك سورتو في لا فيل دو كيباك ولا ريف سود لا ريستوراسيون سيرتان ريستورون يسون تران دو فيرمي ما صابوش لا مان دوفر. مثلا في ليفي لا ريجيون او سود تاع ليفي سي لا زون لا ريف سود تاع لا فيل دو كيباك شو ديالها باراش من تماك لو طون دو شوماج سي لو بلو با او كيباك سي 2.9%. يعني ما كانش مان دوفر يعني غير اللي ما يحبش يخدم. سي سا لي ريستورون كي يغلقوا الصيف كي يروحوا لي زيتيديون يروحوا يقراو يغلقوا لاندي ماردي يفتحوا غير اون سواري ما لحقوش دونك يسون بوركوا هذاك علاش قالك باسكو لو كان نقسموا لو طو على حساب لاج entre 20 et 25 ans هذا لو طو il est en هذا la proportion d'âge elle est en baisse chaque année de 9%. راهم ينقصوا وهذوما اللي يخدموا في لا ريستوراسيون. مي انت راك تحكي جمال بالك هذا السؤال واحد من اللي يتفرجوا فينا بالك يكون هو تنا يسود ليميغراسيون من ان توكا من السانكيام نتاع لا بوبولاسيون كنديين راح يقول لك وي داكور يان ديفيسيت سي فري لكن يبقى الديفيسيت في لي سيرفيس يعني في الخدم نتاع دي دولار دولار مي الخدم اللي نسحقوهم فريمون تكنيك ولا دوردر دانجينيوري تو سا الديمينو مقفول. هذيك مي سافا اريفي تو طار باسكو دركا علاش سي لا ريستوراسيون هو لو سيرفيس تاع اللي فيه بزاف لو سيرفيس وكي امبوش لو بلوس دو موند لاج تاع 25 هذوك تماك الا خاصاتك هذيك مي لوتيلري تو سكي ريستوراسيون سيرفيس في لي غرون ماغازان هذوك دوكا في مونريال سي با سون تيب بصح في لي ريجيون يعني انا نسقسيك انت في الدومين تاع لاغرونومي في الفلاحه لاغريكولتور ايوا دونك سي طون دومين لاغريكولتور ما كان والو لو كانت سي لي مكسيكان هما اللي راهم رافدينها دونك ساعه كنت تسمع في لا راديو لي مكسيكان صدر ليميغراسيون مكسيكان ولا يجيبوهم كاريمون يعني من ليترونجي راهم يجيبوهم لو كان هذوك يغلقوا لاغريكولتور ريان دو تو ما كانوا ابار لي تريكولتيها بلا ماشين ولا ميم هذوك سي ديفيسيل دونك الجماعه تاع لا ريستوراسيون كاس كي دوموند مانتنون اي دوموند لو ميم بروغرام كي اون اغريكولتور نروحوا نجيبوا سيرتو باسكو هنا لي سيزون في لا ريستوراسيون سي بوكو بلوس ليتي قال لك هذوك عطونا دي بيرمي باش نجيبوا دي زيميغرون ماشي دي زيميغرون مي دي ترافايون يجوا يخدموا ترافايون يعني دي ترافايور كاليفي من ليترونجي يعني صدر دي ولا مان داف كاليفي هذيك ثاني كاين ديفيسيت فيها دونك هذيك طوطار كي راه عندك انت ما كانش ليميغراسيون يان ديفيسيت سي وثاني كنحكيو لوطر شو لي ستاتيستيك اللي خرجوا علاش كاع هذا التهويل وكلش باسكو سي لا كومبوزيسيون تاع كانت لوروب كانت لي ازياتيك هما كي ريبريزونتي 60% داخله فيهم الموين اوريون تانيك من ليميغراسيون لي دوزيام سي لي اوروبيان والافريك كانت اون تروازيام بوزيسيون لي ديرني ستاتيستيك تاع هادو اللي خرجوا 2016 لافريك طلعت اون دوزيام بوزيسيون يعني والافريك شكون لافريك لو نيجيريا برك مي الجيري ماروك علاش الجيري ماروك على جال لو بروغرام سيليكتيف تاع لو كيباك كي بريفير لي فرانكوفون مي لي فرانكوفون اون تروف اوسي في الاوروب على غرار فرنسا بلجيك لا سويس هما مي لي فرونسي اون ايتي ديغرادي اون دوزيام تروازيام بوزيسيون مع الاوروبيان مع لي اوروبيان سي كوا يعني هذه جو كومبرون با سي دي دوموند ديميغراسيون لي دوموند راهم يجوا بزاف من الماروك والالجيري دونك هذا هو سكيفي ومن بعد هما كيفون داروا دي زاناليز قال لك نو دونك طلعت ان سيرتين ايتني مثلا طلعت لا دوزيام بوزيسيون ولي زوروبيان اللي نورمالمون هما اللي كيون قلنا مع جونطان وهذوك اللي ديمارا والاخرى كيتي لي برومي اي سون ديغرادي اون تروزيام بوزيسيون هذا في ليميغراسيون او نيفو دو كندا تانيك 20% تانيك راهي ولات ني على الاكستيريور دونك ils sont en train de se dissoudre في الاخرى وكي تجي تشوف تانيك دونك هما لي لونغ
سي العرب اللي بدا لا دوزيام لونغ دونك ولات يعني شويه تهرب لهم كوم. Mais هذه c'est pas nouveau, Jamal, vu que par exemple si on prend la côte ouest le Canada, le Vancouver par exemple, la deuxième langue, voire la première peut-être langue, c'est le mandarin. يعني c'est d'ailleurs c'est écrit même dans les pancartes. On est loin يعني إنه نشوفوا في الكيبيك un jour une pancarte écrite en arabe. سي سا ولي ستاتيستيك اللي خرجوهم يعني او كيباك هما هو لو بروميي في لي زاراب يعني 213000 اوفيسيال يعني ميغراسيون في كيباك ومن بعد entre algériens, tunisiens, marocains يعني. وما جينيرالمون سي الماروكان سيتي افيك واحد 60 مثلا متقاربين بيناتهم ميل ولا هكذا. شويه دي سيريان دي جيبسيان دي جوردانيان. لا ماجوريتي لي الجيريان ماروكان هذوك بوكو بلوس لي زوتر لونتاريو مي هما كي تجي تشوف دونك سي اون ايتني كي كومونس ا دوميني باغ اكزومبل في لي زيتازوني لو بروغرام تاع ليميغراسيون تاعهم هذاك هما يفون دي كالكول لا جرين كارد يعني لا جرين كارد سيرتان بيي كروا روج هادو نحبسوا باسكو دومين مثلا لي جامايكا هادو كي يشوفوهم يطلعوا يكومونس ا دوميني يغلقوا هذاك لي بي قال نو فوزافي دي باش ما يكونش ان ديبالونسمون ما بين لي زيتني يعني صدر هنا يجو سور لي بارامتر تاع الالغوريثم باسكو سي ان الالغوريثم كي شوازي يعني دونك يعطوا له دي كريتير هما سور تيران يفون دي ستاتيستيك قال فوالا مثلا il faut pas qu'une population dépasse un exemple 5% من لا population totale pour ne pas dominer باش ما تدومينيش باش يبقى هذيك لا ديفيرسيتي تبقى توجور مال باينه قال لي افرو امريكا 11% ولي زوروبيان تماك وهذوك لي زيتني 5% ما يخلي حتى وحده دوميني على اسكو سي براتيكي او كندا نو ils ont essayé قال لك à certain moment قال لك on va il y avait même une loi qui voulait sortir قال لك certains bassins géographiques نقصوا منهم وهذاك الوقت ديجا كي تقول لي سارتان باسان جيوغرافيك ينقصوا منهم يعني من الكيباك لا فيل دو كيباك راح ينقصوا من لي كيبيكوا يسيبلي لو ماغرب ينقصوا في ليميغراسيون تاعهم ينقصوا باش يطلعوا ومن بعد لو كيباك قال لهم نو انا جو شيرشي دي فرانكوفون ايزون ميم بروبوزي قال لك نجيبوا من الارجنتين وحنا نقروهم لو فرونسي قال لك نو تكلخوا لنا تجيبوا هنا بعد كايروا اي فون شوازير الكوتي انغلوفون دونك يعني حنا لافونتاج تاعنا اكتوال لو سول افونتاج تاعنا سي لا qualification tout le monde gars universitaire on parle français هذا c'est très important علاش le Québec et je dirais même culturellement on n'est pas loin de la culture francophone reste ici نجو هنا بالك واحد 5% ولا اللي يروحوا dans les autres provinces mais كي تجي مثلا سيريان ولا ان ايجيبسيان باسكو كي بارل انجلي ولا même ما يسويتشيش même يخرج من الكيباك il va aller le côté anglophone donc comment ils ont fait des études c'est pour ça que ils ont maintenu le bassin géographique mais ça a été une loi c'était une loi qui a été proposée je pense en 2008 2009 حاجه كيما هكذا de limiter l'immigration كي شافوا يعني le côté culturel qui commençait à apparaître العرب والاخرين من تماك وحنا الله يبارك نجو dans une communauté on se regroupe donc on s'affiche On est une minorité visible. Visible où on s'affiche الجوامع منا donc اللبسة تاعنا الهضرة la langue tout on commençait à prendre des proportions où on commençait à être visible يعني. Mais c'est tellement menaçant هذا الشيء هذا يعني. هذا هو l'opposition donc il joue sur ça. قال لك لو كيباك فات راح يولي منا راح يولي من هيك دونك اون فا بير نو راسين نو كولتور بيان سور هي ما كاش منها يعني كاش منها مي سي سا مي كي تكون في لوبوزيسيون دونك توجور تصيب واحد تحفس عليه وتطلع على ظهره وي سي سا دو لا بوليتيك بوليتيسيان يعني سي لا بوليتيك دونك فير لا بوليتيك بور لا بوليتيك وباش تربح سي سا دونك مي اون غارد يعني لو بلوس تاع هاد السمانه ميز ابار لا بوليتيك سي سكي اوفيسيال ريسونسمون هذا ريسونسمون تاع واش من عام جمال سي 2016 سي لي داني شيف لاناليز تاعو سا ايتي كومبليتي دونك لو موا سو موا pourquoi ça a pris beaucoup de temps يعني من 2016 حتى fin presque 2017 حتى وين خرجت يعني كما نقولوا حنايا لافيشاج تاعها يعني مي على كيما شفت انا كيما حكينا اون فوا لو ستاتيستيك هنا يبعثوا بور شاك فامي ان فورمولار فيه هكذا كاع عندك فريجيدار ما عندكش عندك تلفزيون عندك كلش لي ستاتيستيك يعني اوبليغاتوار تقول له يقرعج هذا واش يقرعج هذا يقرعج عليك كلش وانت واش تهضر واش من لونغ كاش كدا لا دوزيام لونغ لا بريمير لونغ بي دوريجين توين وشحال دراري ولادك واش يهضروا كلش دي ستاتيستيك عندهم دونك ايماجين تا بور 35 مليون دو بيرسون تي دوا كومبيلي هذا واناليزي تاع هاد لي شيف وتخرجهم دونك سي
اون اني راهم رابيد. سي بوكو ترافاي. ماشي قال فوالا شحال كان الاحصاء شحال نتوما في الدار وتروح دير هذاك. نو سي دي ستاتيستيك وثاني سي دي بابي بور انكودي سا باش تدخلهم تخرج دي شيفر اون اني سي اكسبتابل. مي هذه ساي سي اوفيسيال ماشي كيما حكايه هذاك لو فو رابور اللي خرج باللي قال باللي لونجلي ا دوميني فينالمون في الكيباك. فينالمون سي افيري سي با فري يعني فينالمون لونجلي ما دوميناش يعني. سي دي شيفر بيان اناليزي. سا سي اوفيسيال. سا ايتي ريبري بار لي مينيستير بار لي جورنو دونك سي اوفيسيال. وعندكم ميم ان تابلو ستاتيستيك كندا تدخل عندك تو سكو تو شيرش واش تحب. سي سا دونك جوستومون انا نكونسيكم خاصه يتحبوا تعرفوا لي شيفر يعني فريمون وتكون عندكم لاكتواليتي جوست. عندكم جوستومون لي سيت تاع الغوفرنمون كما كان يقول جمال في حكايه ما يخص هاد لي ستاتيستيك. با جوستومون فو تابي جوستومون سور لادريس جوجل ستاتيستيك كندا يخرج لكم لو سيت جينيرالمون اوفيسيال هو يسترمين توجور بار .gov.ca حاجه كيما هكذا الا ما غلطتش انايا. مي ان توكا تلقاوها سيرتينمون في لا بروميير ريشيرش جوجل تلقاو ستاتيستيك كندا ودخلوا في لي ستاتيستيك كندا. vous allez voir vous allez vérifier justement les chiffres qu'on vient de vous rapporter ça. Et puis il y a pas que ça, il y a d'autres statistiques qui concernent beaucoup de choses. C'est utile يعني ان نتعرفوا عليهم. d'ailleurs même Jamal justement à chaque fois il se ressource justement les sources officielles هذوما. عندك اضافه خويا جبل؟ Juste formation, la prochaine fois on va parler de formation. حتى في les cégeps ou les écoles, surtout de formation professionnelle, ils ont un problème. Il y a un exemple qui a été cité. حكينا على la restauration, les écoles qui forment يعني les cuisiniers. Actuellement, il y a 2000 qui sont en formation, en moyenne chaque année 2000. Les besoins, c'est 10 000. Il faut signaler aussi une chose, يعني هذه تانا نابورتيوها باللي Montréal, spécialement la ville de Montréal, c'est la ville la plus restaurée au monde. يعني le plus grand nombre de restaurants dans une ville se trouve justement à Montréal. Donc à peu près recensé 1500 quelque chose. يعني c'est beaucoup, c'est énorme. C'est ça. Donc 2000 en formation. واش قال le responsable تاع les écoles قال لك في هاد le 2000 généralement يكملوا avec diplôme 50%. 1000 و les besoins تاع الاخرى قال لك c'est 10 000. d'ailleurs سمعت même le chef cuisinier تاع l'hôtel الكبير كاع le meilleur numéro 1 في الكيباك تاع شاتو فرونتناك قال له وصلت بيا وين اللي يجي غير اللي عنده يدين برك ندخلو يعني ما ندمونديروش. ça on parle d'un restaurant gastronomique de finesse يعني تما كلارين ولا بول ماكارتني عنده شومب تما ولا شما ولا دوك يعني فريمون de la finesse يعني c'est ça كيجو c'est la grande finesse. c'est ça يعني توصلوا ما لقاوش لا موند. قال له وصلت بيا في النوال يعني بيان سور في لي سيرفيس هذو يقول لك قالوا غير اللي عنده يدين سلوي كي دي ما دخلته يخدم ولا قعد لي 3 سمان قال له شوي كونطون. دونك شوف وين وصلت بها من لا C'est ça, يعني pour vous dire يعني vraiment كاينه une demande ماشي غير في la restauration. On n'est pas en train de focaliser على la restauration باش نقولوا بلي اوكي داكور l'immigration دي qu'elle vient هي تبدا ديريكتومون تشمر على يدها وتخدم السيرفيس وتخدم كيما نقولوا بلونجور. non il y a pas que ça, il y a même des métiers assez spécialisés techniques assez poussés. كل واحد وشطارته كل واحد والريزو تاعو كل واحد والسي في تاعو. هذه حكينا عليها ديجا خويا جمال. دونك هادو الحوايج كل لازم واحد كيما يقولوا يسلح روحه بيان ويباليزي روحه بيان. بيان سير العمل العربي رزق عند ربي سبحانه. شكرا لك جمال. يعطيكم الصحة. راك عطيتنا المفيد اليوم على Statistique Canada. Le plus qu'on le tient pour aujourd'hui, c'est que plus de 20% de la population canadienne est née à l'étranger, donc elle n'est pas canadienne de souche. هذا في عام 2016. On verra après peut-être 5-10 ans. ما تكيتيوناش باسكو ليميسيون ماك بلوس ما زالت الكونتينيو انكور. عندنا من بعد نوتر كرونيكور ان كرونيك جديده تري انتريسونت مع الدكتور احمد محيجبه راح يكون معنا حاضر دون كيلكوز انستون. Québec Plus. Radio Québec Plus, un organisme indépendant et non lucratif. Une web TV qui diffuse chaque samedi sur Facebook. Radio Québec Plus, faite d'une équipe de bénévoles dynamiques qui viennent de plusieurs horizons. Radio Québec Plus est une chaîne d'information et de divertissement totalement transparente.
Radio Québec Plus se donne comme mission de valoriser tout ce qui est positif et faire rayonner le Québec au Canada et au monde. Radio Québec Plus parle en français pour tout le monde. Mesdames et messieurs, bonsoir et bienvenue à l'émission L'Index. Radio Québec Plus, la radio qui vous regarde. Radio Québec Plus.